اكو كمالات باطنية، يعني الكمالات الباطنية نقصد بها العلوم الشهودية والذوقية والعرفانية والمطالب الخاصة والأسرار الدقيقة واللطائف الرقيقة والحقائق العميقة. هاي العلوم الخاصة اللي هي عبارة عن أشياء كأنما يختص بها المعصومون والأنبياء وكمل الشيعة كسلمان وأبي ذر والمقداد وأصحاب الإمام الحسين عليه السلام والأبدال مع الإمام الحجة وما شابه ذلك. هاي العلوم الخفية، العلوم الربانية، المعارف الخاصة، هاي الكمالات الخاصة اللي يعني توصل الإنسان للشهود والانكشاف وأشياء التجليات وكذا. هاي نهايتها يعني شنو آخر شيء بيها من الأخير؟ هو تحقيق اللقاء، لقاء الله. يعني هي أعلى شيء بيها، نهايتها شنو؟ نهايتها اللقاء. يعني آخر شيء يريد الإنسان، آخر شيء يريد الإنسان بالكمالات الباطنية هو أن يصل الإنسان إلى لقاء الله.